بالنسبه لموضوع الهايست كومن فاكتور كده سريعا، تمام؟ اولا انا عايز اعرف يعني ايه الكلمه دي، يعني ايه هايست كومن فاكتور. تعالى كده بالراحه نراجع على موضوع الفاكتورز في اي مكان فاضي، خليك معايا. لو انا مثلا دلوقتي كده جبت لك ارقام زي مثلا الرقم اللي اسمه 6 ماشي، والرقم اللي اسمه 8، خلي بالك معايا. لو انا سالتك سؤال كام ملتبلاي كام، ماشي، كام ملتبلاي كام يدينا 6، ركز معايا كده. عندي مثلا في 1 ملتبلاي 6 وعندنا 2 ملتبلاي 3، تمام؟ لو سالتك كام ملتبلاي كام يدينا 8 هتقول لي كام؟ عندنا يا مستر 1 ملتبلاي 8 وعندنا 2 ملتبلاي 4، تمام؟ طيب لما اسالك بقى مين هم الفاكتورز بتوع ال 6، يعني ايه فاكتور؟ كام تايم كام يدينا 6؟ هتقول لي عندي ال 1 وال 6 وال 2 وال 3، ماشي؟ لما اسالك يا باشا مين هم الفاكتور بتاعت ال 8، هتقول لي عندي ال 1 وال 8 وال 2 وال 4. طيب حد شاطر كده يرد عليا بسرعه، مين الارقام اللي انت شايفها كومون؟ مين الارقام اللي انت شايفها متكرره مع بعض؟ عندنا ال 1 متكرر وعندنا ال 2 متكرر، صح؟ طب لما اسالك سؤال مين اكبر رقم متكرر؟ 2، صح؟ فالرقم اللي اسمه 2 ده كده اللي هو ده يا باشا، ده بسميه الهايست كومون فاكتور، بسميه كده تاني الهايست كومون فاكتور. صعبه كده؟ طب ليه يا مستر سميته هايست كومون فاكتور؟ عشان الرقمين دول ال 6 وال 8 اكبر رقم هما الاثنين بينفعوا ديفايدد عليه هو 2. تاني كده، اكبر رقم هما الاثنين بينفعوا ديفايدد عليه هو مين؟ 2. طب ما تيجي ناخد مساله ثانيه. يعني مثلا الراجل لو قال لي بص كده يا باشا، انا عندي 12 وعندي ال 18، لو انت شاطر هتعرف تجيبها على طول من غير ما اعمل ستيبس. مين فكر كده، فكر كده يقول لي مين الهايست كومون فاكتور للرقمين دول؟ كام؟ طب ليه ما قلتوش 2؟ ليه ما قلتوش 3؟ ها اشمعنى 6؟ اكبر رقم هما الاثنين بينفعوا ديفايدد عليه، يبقى انا بقول 6. طب مستر برضه انا عايز افهم ليه. تعالى لو انا جيت قلت لك ركز معايا كده، كام تايم كام يدينا 12 من البدايه، من اول تايم تيبل 1؟ عندنا 1 تايم 12 وعندنا 2 ملتبلاي 6 وعندنا 3 ملتبلاي 4، في حاجه ثاني؟ مفيش. خلاص. طب لو كلمتك على ال 18، عندنا يا مستر 1 ملتبلاي 18 وعندنا 2 ملتبلاي 9 وعندنا 3 ملتبلاي 6. ها مين اكبر رقم موجود هنا وموجود هنا؟ ها 6، صح كده اهو. اكبر رقم موجود هنا 6 واكبر رقم موجود هنا كام؟ 6. خلاص. عشان كده بقول لك يبقى الهايست كومن فاكتور عندنا كام؟ 6. طيب كده انا علمتك الهايست كومن فاكتور بالنسبه للارقام. فاضل عندنا الهايست كومن فاكتور بالنسبه للحروف. تعالى كده بص بقى اللقطه الثانيه. مثلا لو انا عندي هنا، ركز معايا، اكس باور 2 وعندي هنا اكس باور 3، تمام؟ وحد سالني قال لي انا عايز اجيب الهايست كومن فاكتور. يعني ايه يا مستر اكس باور 2؟ يعني يا استاذنا الاكس معموله ملتبلاي اكس كام مره؟ مرتين. يعني ايه يا استاذ اكس باور 3؟ يعني الاكس معموله ملتبلاي نفسها كام مره؟ 3 مرات، صح كده؟ طيب ايه رايك؟ انا عايز اخد من هنا قد اللي اخده من هنا، بس اكبر حاجه اقدر اخدها، تمام؟ هنا مثلا في كام اكس متكرره؟ في اكس هنا وفي اكس هنا، صح؟ في اكس هنا وفي اكس هنا، ماشي كده؟ في كام اكس متكرره عندك؟ 2. يبقى لما يجي حد يسالني الهايست كومن فاكتور بالنسبه لي يا استاذ، هقول له ايكوال كام؟ اكس باور 2. وصل كده؟ اكس باور ايه؟ 2. تمام؟ طيب اقول لك على حاجه اسرع. ايه يا مستر ده؟ وانا لازم افك زي العيال الصغيره كده؟ لا، ممكن اعملها بايديا. ازاي؟ بص على ايدي كده، اكس باور 2 واكس باور 3. انا عايزك تاخد من الايد دي ومن الايد دي قد بعض، اكتر حاجه تقدر تاخدها كام؟ اقدر اخد من هنا 2 واقدر اخد من هنا 2، يبقى الهايست كومن فاكتور بتاعي ايه؟ اكس باور 2. طب ركز معايا باشا، لو عندي هنا اكس باور 4 وعندي هنا اكس باور 3، يبقى الهايست كومن فاكتور بتاعي ايه؟ ها 3، اخد من دي 3 ومن دي 3، صح؟ ماليش دعوه بقى كام، المهم اقدر اخد قد ايه، تمام؟ طيب لو عندي هنا اكس باور 2 وعندي هنا اكس باور 5، اقدر اخد اكس باور كام كومن فاكتور؟ 2، تمام؟ طب لو عندي هنا اكس باور 3 وهنا ما عنديش اكس، ينفع اخد حاجه؟ ينفع اخد حاجه؟ ما ينفعش. يبقى احنا دلوقتي اقول كلمه من الاخر، دايما الهايست كومن فاكتور يا سعاده الباشا اللي مش مركز هو الحرف اللي متكرر باقل باور. سمعت الحته دي؟ الحرف اللي متكرر بايه يا شباب؟ باقل باور. يعني مثلا واي باور 3 واي باور 5، لا اخد واي باور 3 على طول.
واصل كده يا شباب؟ فيها استفسار فيها؟ طيب تمام. طيب تعالى يا باشا ناخد حاجه ثانيه. نرجع بقى تاني دلوقتي للدرس بتاعنا. انا كده عرفتك يعني ايه هايست كومن فاكتور. طب هديك واحده مساله مركبه. يعني مثلا لو الباشا جاب لي كده بص 8، ركز معايا، اكس باور 3، تمام؟ وعندي حاجه ثانيه مثلا بيقول لي 12 اكس باور 4، تمام؟ والراجل بيقول لي انا عايز اعرف مين هو الهايست كومن فاكتور. بالراحه كده، امسك الارقام الاول، ماشي؟ عندك هنا 8 وعندك هنا 12، انت شاطر طبعا. مين اكبر رقم هما الاثنين ينفعوا ديفايدد عليه؟ مين هو؟ 4، صح؟ طب هنكتب هنا 4، تمام كده؟ طب عندي هنا اكس باور 3 وعندي هنا اكس باور 4، مين اللي هينفع؟ اكس باور 3، زي الفل. ها لحد كده في مشكله؟ انا كده الدرس بتاعي يعتبر تقريبا ايه؟ خلص. ماشي؟ طيب تعالى نشوف بس يا باشا كده ايه الملزمه. بص يا ريس، دلوقتي هنا بيقول لحضرتك ايه؟ ها فاكتورايزنج باي تيكتس اوت جريتست اكبر، واخد بالك من الكلمه؟ يقول لك انا عايز اخد اكبر كومون فاكتور. ده درس النهارده، تمام؟ بس المره دي بقى مش هدي لك تو ترم كل واحد لوحده متخاصمين، انا هدي لك اكسبريشن. ازاي؟ يعني بص معايا كده، مساله زي اللي جايه دي بص كده عليها وبص انا هشرحها لك ازاي. تعالى، الراجل بيقول هنا 6 اكس باور 2، انا هكتبها تاني ماينس 15 اكس، تمام؟ اقول له ايكوال. انا عايز اعمل لها فاكتورايز. يعني ايه عايز اعمل لها فاكتورايز؟ انا عايز افكها لحاجتين ملتبلاي بعض. حاجتين ملتبلاي ايه؟ بعض. كل الناس مش شاطره كده بالراحه، ركز معايا. مين شاطر يقول لي الرقم اللي اسمه 6 وال15 هما الاثنين الهايست كومن فاكتور بتاعهم كام؟ 3. طب انا هكتب ال 3 برضه. حلو كده؟ طيب عندك هنا اكس باور 2 وعندك هنا اكس، ناخد مين كومن فاكتور؟ هناخد الاكس. طيب ال 3 اكس اللي انت كتبتها بره دي فايدتها ايه؟ بص انا هفتح براكت كده وهعمل حركه. ايه هي؟ الحركه اللي هعملها دي بعد كده انت تعملها بالقلم الرصاص. يعني اروح جاي كده بص يا باشا، اروح جاي بالقلم الرصاص كده هعمل المساله دي ديفايدد 3 اكس، تمام؟ عايز تعملها في دماغك من غير ما تكتبها از يو لايك، مش فارقه. واعمل ده برده نفس القصه ديفايدد 3 اكس، بس الاجابه اللي هتطلع اكتبها جوه ايه؟ جوه البراكت. اكتبها جوه ايه؟ البراكت. طب ما تيجي نشوف مع بعض بالراحه كده، يلا. 6 ديفايدد 3 بكام؟ 2، هنكتب هنا 2، تمام؟ طيب اكس باور 2 ديفايدد اكس، انا بعملها بطريقه حلوه قوي. بص على ايدي كده، اكس باور 2 خدت منها اكس، هيتبقى اكس باور ايه؟ 1، فانا هكتب هنا اكس على طول كده، تمام؟ الماينس ينزل زي ما هو. طيب 15 ديفايدد 3 كام؟ 5، هنكتب هنا 5. طيب اكس خدت منها اكس، هيتبقى حاجه؟ لا. كده انا خلصت الدرس بتاعي، عملت الهايست كومن فاكتور بتاعي زي الفل اهو. اصبر عليا. طيب ازاي اتاكد يا مستر ان الاجابه اللي انا عملتها دي صح؟ تعالى اقول لك انا، تعالى نعمل عكس المساله. تعرف تفك البراكت زي السنه اللي فاتت؟ تعالى نعمل ملتبلاي. اعمل لي ده ملتبلاي ده كده، ها 3 ملتبلاي 2 6، واكس ملتبلاي اكس اكس باور 2، بوزيتيف تايم نيجاتيف نيجاتيف، 3 تايم 5 15. طب هنا في اكس وهنا ما فيش اكس، فهتنزل الاكس ازاي؟ ما هي وصل كده القصه؟ طيب تعالى يا باشا كده ايه نشوف بقى شكل الاسئله تيجي ازاي. انا اديتك تقريبا فكره خلاص. بص كده مثلا سؤال زي اللي جاي، تمام؟ السؤال ده هيجي لك في الامتحان هيقول لك فاكتورايز، او هيجيبها لك في صوره ايه؟ تشوز، تمام؟ فالراجل بيقول لك ايه؟ فاكتورايز، بروز الكلمه دي خلاص. فاكتورايز ذا فولوينج، اول مره اسمع الكلمه دي اللي هي كلمه ايه؟ بولينوميالز. خلاص؟ بولينوميالز اللي هو الاكسبريشن، انا بسميه بولينوميال. خلاص؟ طيب taking out greatest common factor. بص يا باشا بعد اذنك كده، كلمه greatest common factor اكتب عليها لو سمحت ها اتش سي اف. اتش سي اف. اتش سي اف اختصار للهايست كومن فاكتور. طيب مع بعض كده بالراحه من الاول، بالراحه. ها دلوقتي عندي رقمين، الرقم اللي اسمه 8 والرقم اللي اسمه 16، ينفعوا ديفايدد كام؟ ينفعوا 2 وينفعوا 4 وينفعوا 8، صح؟ يبقى اختار مين؟ 8. حلو، يبقى اول حاجه هنكتب ال 8 بره، دي اول مرحله. خلاص؟ طيب عندي هنا اكس باور 2 وهنا ما عنديش اي اكسات. اكس بص على اصابعي، اكس باور 2 وهنا ما فيش اكس، ينفع اخد اكس؟ لا، يبقى انا هاخد ال 8 بس. طب اعمل ايه بقى؟ اروح فاتح براكت، تمام كده يا باشا؟ هنعمل ايه بعد ما نفتح براكت؟ بص بقى كده،
هنمسك المساله دي بالقلم الرصاص نعمل لها ديفايدد 8، ونمسك دي برضو نعمل لها ديفايدد كام؟ 8. المساله بقت سهله، خلصت. 8 ديفايدد 8 راحوا مع بعض، هيتبقى مين؟ اكس باور 2 ماينس 16 ديفايدد 8 2. خلص السؤال. صعبه كده؟ يلا كمان واحد، تعال. دي اكبر شويه، ركز معايا. الرقم اللي هو اسمه 15 و30 ها ينفعوا ديفايدد كام هما الاثنين؟ ينفعوا ديفايدد 5 وايه كمان؟ ينفعوا ديفايدد 15 صح؟ نعم. لا. بص بقى يا باشا، فانا هعمل ايه؟ اول حاجه كده اقول له ايكوال 15. طيب ركز والنبي في الحروف عشان ما تغلطش. انا عندي يا مستر هنا اكس باور 2، بص على صابعي، وعندي اكس باور 1، اخد مين؟ اكس بس صح؟ يبقى نكتب بره اكس. طيب عندي يا مستر واي باور 2 وعندي واي باور 3، اخد مين؟ واي باور 2. بقك شغال معايا ها؟ طيب هنقول هنا واي باور 2، نفتح براكت وركز بقى عشان دي المهمه الاصعب. المفروض المسألتين هعملهم هما الاثنين بالقلم الرصاص ديفايدد ايه يا باشا؟ 15 اهو اكس واي باور 2، والثانيه هعمل لها برضه ديفايدد 15 اكس واي باور 2. طيب احنا قلنا في الديفايدد بنعمل سبتراكت للباور صح؟ بس انا هعملها بطريقه سريعه ولذيذه، كله يركز معايا. يلا بالراحه كده يا شباب. اول حاجه هو 15 ديفايدد 15 بكام؟ 1، مالهمش لازمه. طيب اكس باور 2 خدت منها اكس، هيبقى اكس واحد، هنكتب اكس ماشي. طيب واي باور 2 خدت منها واي باور 2، راحوا مع بعض مش كده؟ كمل ماينس. يلا 30 ديفايدد 15 2، هنكتب هنا 2 كده تمام. طيب اكس خدت منها اكس، هيروحوا مع بعض اشطب عليهم هم. واي باور 3 خدت منها واي باور 2 واي، هنكتب هنا واي كده تمام. لحد دلوقتي في مشكله؟ في اي مشكله كده؟ تمام. الواي باور 2 كانت اصغر واحده، يعني واي باور 2 واي باور 3، انا باخد الصغير صغير، اصغر واحده متكرره تمام. طيب بص يا باشا اللي بعده، تعالى هنا السؤال اللي جاي. بص يقول لك ايه؟ طيب عندي يا مستر 2 a باور 3 b باور 2 بلس 8 a باور 2 b باور 3 ماينس 16 a b. طويله المساله ولا طويله ولا حاجه، بدل ما كنت هشتغل على رقمين هشتغل على ايه؟ على 3. حلو؟ طيب كله مركز معايا. بص يا باشا هنا انت عندك الرقم ده 2 والرقم ده 8 والرقم ده 16، هما الثلاثه ينفعوا ديفايد كام؟ ينفعوا ديفايد كام؟ 2. مفيش فايده، مش عايز تركز، هنكتب هنا 2. طيب عايزين ناخد الايه اللي متكرره باقل باور. طب انا عندي هنا ايه باور 3 وعندي هنا ايه باور 2 وعندي هنا ايه، ناخد مين؟ ايه بس، برافو عليكم. طيب خش على البي، عندي هنا بي باور 2 وعندي هنا بي باور 3 وعندي هنا بي باور 1 بي. حلو، افتح يا باشا براكت، استعد بقى. كل الثلاثه دول هيتعملوا ديفايدد مين؟ بص معايا هنا، كل الثلاثه دول هيتعملوا ديفايدد ها اهو 2 A B، نفس القصه 2 A B، نفس القصه 2 A B. الاجابه اللي تطلع حطها فين؟ جوه البراكت. خلاص؟ طيب يلا حلوين معايا واحده واحده كده بالراحه. ها اول حاجه 2 ديفايدد 2 1، A باور 3 خدت منها ايه؟ يبقى A باور 2. طيب B باور 2 خدت منها B B ماشي، بعدين بلس، الاشاره زي ما هي زي ما انت ملاحظ كده، ما بغيرش اشارات. طيب 8 ديفايدد 2 4. طيب A باور 2 خدت منها ايه؟ ايه بس. B باور 3 خدت منها B B باور 2 ماينس زي ما احنا. طيب 16 ديفايدد 2 8. طيب ال A خدت منها ايه؟ راحت. B خدت منها B راحت، يبقى كده المساله خلصت. كده المساله ايه؟ خلصت. وصل كده؟ فيها استفسار؟ طيب بعد اذن حضرتك كده يا باشا، يلا حرك نفسك في الاربعه دول لوحدك. يلا حرك نفسك في الاربعه دول لوحدك، اشتغل. طب ايا كان حليت ايه تعال راجع معايا ماشي. يلا يا شباب، عندي هنا 12 وعندي هنا 16،
ينفعوا ديفايد كام؟ 4. طيب ماشي 4 اهي. تمام؟ طب هنا في اكس وهنا مفيش، ينفع اخد اكس؟ لا، ركزي معايا. طيب يبقى ايه؟ مش هناخد حاجه تاني خلاص. يبقى ده يتعمل ديفايدد 4 وده يتعمل ديفايدد ايه؟ 4. يلا يا باشا بسرعه. 12 ديفايدد 4 بكام؟ 3. يبقى نكتب 3. حد يكمل. اكس باور 2 بلس 16 ديفايدد 4 4. زي الفل. برافو عليك. كده السؤال ده خلصان. تمام؟ خش اللي بعده. ركز بالراحه عليا. باشا انا عندي الرقم اللي هنا 6 صح؟ والرقم اللي هنا كام؟ 5. 6 وال 5 ينفعوا ديفايد كام؟ ما ينفعوش غير 1. ملوش لازمه. ملوش ايه؟ لازمه. طب بص هنا. a باور 4 a باور 2. يبقى هناخد a باور 2 بس. تمام؟ يبقى حضرتك هنا هناخد a باور 2 بره فقط لا غير ونفتح البراكت. يعني مش شرط كل مساله لازم اخد رقم. ممكن اخد حرف بس. تمام؟ فاهمه؟ طيب يلا يا باشا بالراحه كده. مستر انا هعمل ده ديفايدد a باور 2 وده هعمله ديفايدد a باور 2 وهكتب الاجابه. تمام كده؟ طيب يلا يا وحش بص كده بالراحه. المفروض الخطوه دي تعملها في دماغك بس انا بكتبها بس واحده واحده معاك. ال6 ديفايدد حاجه؟ لا، يبقى ال6 هتنزل. a باور 4 خدت منها a باور 2 يبقى a باور 2 ماشي؟ ماينس 5 ديفايدد حاجه؟ لا، 5 زي ما هي. a باور 2 خدت منها a باور 2 خلاص مش هتبقى حاجه. يروحوا مع بعض. خلاص كده؟ يلا واحده ثانيه. يلا يا باشا. السؤال اللي بعده بص بيقول لك ايه؟ باشا انا عندي هنا 4 و8 و12 ينفعوا ديفايدد كام؟ ينفعوا ديفايدد كام؟ 4. ماشي ده ديفايدد 4 وده ديفايدد 4 وده ديفايدد 4 صح؟ استعد. اكس باور 3 واكس باور 2 واكس. ناخد مين؟ اكس. هنحط الاكس هنا والاكس هنا والاكس هنا. تمام؟ يبقى اول حاجه اكتب بره 4 اكس وافتح براكت واكتب اللي بقى. يلا الشطار. ها 4 ديفايدد 4 بسرعه. راحوا مع بعض. اكس باور 3 ديفايدد اكس. اكس باور 2 ها ماينس 8 ديفايدد 4 2. طيب اكس باور 2 خدت منها اكس اكس بلس 12 ديفايدد 4 3. طب واكس ديفايدد اكس راحوا مع بعض. حلو الكلام؟ خش على اللي بعدها. يلا هنا. طيب بص الارقام كبرت انا حاسس في حاجه. في مطب هنا 36 اي بي 24 a باور 2 b 18 a b باور 2. الشاطر يجيب لي اكبر رقم كلهم ينفعوا ديفايد عليه. اخر كلام. ما ينفعش 12 يعني؟ ينفع 12؟ ما ينفعش. هو ال 6. تمام؟ يعني ده ينفع ديفايد 6 صح؟ وده ينفع ديفايد 6 وده كمان 6. طيب بالنسبه للحروف ركز كده. a a باور 2 a. ناخد مين؟ الناس اللي ما تجاوبش خالص. تمام؟ هناخد الايه. هنا ايه وهنا ايه وهنا ايه. طيب باشا بي باور 2 بي. تمام؟ في ناس شاطره بتجاوب معايا وهنزل اسمها النهارده انها بتشارك. تمام؟ يلا يا باشا يبقى اول خطوه اقول له تعالى يا باشا هنكتب بره 6 اي بي ونفتح البراكت بتاعنا. خلاص كده؟ انا عايز ناس سريعه. انا هشاور وانتوا تقولوا لي ده ديفايد ده بكام بكل صراحه؟ 6. 6 ايه بقى؟ ولا حاجه. برافو. ماينس 24 ديفايد 6 4. ها ايه باور 2 ديفايد ايه؟ ايه بي مع بي بالسلامه في 60 ده ماينس 18 ديفايد 6 3. تمام؟ طيب وايه مع الايه؟ هيروح هيتبقى مين؟ بي بس فقط لا غير. وصل السؤال؟ صعبه؟ طيب السؤال اللي بعده عسل قوي وده هيجي لك في امتحان الشهر. ايه بقى السؤال ده؟ بص يا نجم. بيقول لك what is the greatest common factor. ماشي للمساله دي. هو مش عايزك تحل المساله للاخر. هو عايزك بس تقول لي مين اللي هاخده common factor. تمام؟ تعال نشوف. عندك هنا 12 وعندك هنا ايه؟ هتاخد مين؟ 4. ماشي. عندي هنا اكس باور 2 وعندي هنا اكس. اكس. في حاجه تاني؟ يبقى الاجابه بتاعتي فين؟ ها دي. تاني يا مصر. يا ابني يا حبيبي هو مش عايزك تكمل السؤال للاخر. هو عايز يعرف هتاخد مين بس كومون ايه؟ فاكتور. وصل كده؟ وصلت؟ هتكملها ليه؟ طيب خش يا باشا يلا تعال.
اهلا، احلى مساء. بص بقى، المسائل اللي جايه انا عايزك تستخدم الدرس اللي انت اتعلمته عشان تحسب المساله دي في ثانيتين. ثانيتين ازاي؟ عارف لو سبتها لك من غير ما اشرحها لك هتروح جاي وقلت لك كمان هزلك ومن غير آلة حاسبة، هتروح تعمل ايه؟ يا لهوي، 19 تايم 23 وبعدين 19 تايم 27 وبعدين اخد الاجابتين اعمل لهم بلس، صلي على النبي كده اكون ايه؟ اروح اصلي العصر واجي لك. تمام؟ لا انا عندي حل تاني. عايز استخدم الدرس ده. بص يقول لك حتى ايه؟ find the numerical value، ماشي؟ ها؟ using factorization by ايه يا باشا؟ by greatest common factor. يعني يا بني ادم لو حضرتك بالصلاه على النبي كده رحت كاتب الاجابه ايكوال كذا، انا هقول لك ايكوال زيرو، هديك زيرو في الامتحان. يعني السؤال ده ما بيتحلش بالاله. خلاص؟ امال هنعمل ايه؟ ركز معايا. اول حاجه بدور على البلس والماينس يا استاذ ادم. طيب عندي بلس علم عليه. تمام؟ قبل البلس في جروب ارقام اهم، وبعد البلس في كمان جروب ارقام. اهم حاجه كل جروب يبقى جواه علامه ملتبلاي. اهم حاجه كل جروب جواه علامه ايه؟ ملتبلاي. السؤال الثاني، مين الرقم اللي متكرر في الجروب الاول والجروب الثاني؟ 19. خدوا بره كومن فاكتور. خدوا بره كومن فاكتور. يعني انا هعمل ايه؟ صباح الخير، اقول له يا باشا بص كده انا هكتب 19 ملتبلاي. تمام؟ مش الملتبلاي متكرره برده مرتين؟ طلعها لي بره. طيب افتح براكت وبعدين اشطب ال 19 من هنا واشطب ال 19 من هنا والملتبلاي كمان مش عايزها، وقول لي مين هيتبقى. ها اقول له يا مستر هيتبقى 23 بلس 20 كام؟ 27. جميل قوي. دول سهلين حلوين قوي في البلس. ماشي؟ هتلاقي السؤال بتاعك عباره عن ايه؟ 19 ملتبلاي 50. حلو كده؟ طيب 19 ملتبلاي 50 هنزل الزيرو، و19 ملتبلاي 5 تطلع كام يا باشا؟ 95. حلو كده؟ يبقى الاجابه كلها 950. جرب كده بالاله. اكتب لي السؤال ده كده كله على الاله. انا هجرب معاك. بص اهو، ادي الاله اهي عشان اشوف انا صح ولا غلط. ماشي؟ اقول له 19 ملتبلاي 23 بلس 19 ملتبلاي، لا والله طلع صح. انا شاطر والله. 950. صعبه؟ حسبتها من غير آلة اهو. طيب تعالى نشوف اللي بعدها. انا قلت لك لازم كل جروب يبقى فيه علامه ايه؟ ملتبلاي، ولازم كل جروب يكون فيه رقم متكرر مع اللي بعده، مش كده؟ طيب بص الشطار بقى. ها، اول حاجه مين يقول لي انا قلت اول حاجه بدور عليها ايه؟ بلس او ماينس، صح؟ طيب عندي هنا ماينس علم عليها. انجز، ايدك شغاله معايا. وعندي هنا ماينس علم عليها. تمام؟ طيب الجروب الاول زي الفل، الجروب الثاني زي الفل، الجروب الثالث للاذكياء فقط. طب الجروب الثالث ما فيهوش ملتبلاي، صح؟ طب ينفع تفكه؟ مين شاطر يقول لي 37 باور 2 فكها ازاي؟ 37 ملتبلاي 37. يعني انا هعدل بس المساله، هخلي السؤال كده، اكتب معايا يلا. هقول له يا باشا 37 ملتبلاي 163 ماينس 37 ملتبلاي 26. ها ماينس 37 ملتبلاي 37. تمام كده؟ طيب اللي مركز معايا كده عندك كام جروب؟ كام جروب؟ 3، صح؟ طيب الجروب الاول اهو، الجروب الثاني اهو، الجروب الثالث اهو. طيب مين الرقم اللي متكرر في الجروبات كلها؟ 37، صح؟ شيل واحده من هنا، واحده من هنا، واحده من هنا واكتبها بره. يبقى اول حاجه اقول له 37 ملتبلاي، افتح براكت، كل الحاجات اللي انت ما كتبتهاش اكتبها. تمام؟ اللي ما شطبتش عليها اكتبها. يبقى انا المفروض كده اكتب 163. ها حد يكمل؟ ماينس 26، كمل، ماينس 37. اقفل البراكت. تمام؟ ايه؟ لا مش ممكن نعمل دي على الاقل. يعني ايكوال تبقى 37 ملتبلاي كل ده هيطلع 100. كل اللي جوه ده هيطلع 100. اظن سهل ان انا اعمل ملتبلاي 100. هنعمل ايه؟ هننزل ال 2 0 1 2 و37 ملتبلاي 1 تدي الاجابه كام؟ 37. خلصت السؤال. خلاص؟
طيب خليك معايا اللي بعده. بص يا باشا، عايزين نراجع ان كل واحده جنبها ملتبلاي. مين يقول لي اول حاجه بعلم عليها ايه؟ ماينس وبلس. يلا اعلم على الماينس واعلم على الماينس، ما عنديش بلس. كده تمام؟ يلا دي فيها ملتبلاي مش كده؟ ودي فيها ملتبلاي، الحق دي فيهاش ملتبلاي. ها الحاجه اللي ما فيهاش ملتبلاي هو 25 عليها باور؟ بس السؤال عليها باور متكرره مرتين؟ لا، فانا هاجي من عندي اروح اعمل لها ايه؟ ملتبلاي 1. كده كده هو مش هيغير حاجه. تمام؟ هعملها ملتبلاي ايه؟ 1. طيب يلا يا وحش، مين الرقم المتكرر؟ حلو، شيل 1 2 3. خلاص؟ هنكتب مع بعض 25 بره. ملتبلاي افتح براكت. ماشي؟ حد يمالينا اكتب ايه؟ 158 ها ماينس 57 ماينس 1. حلو كده؟ مفاجأة، تطلع الإجابة 25 ملتبلاي 100. ها تطلع الإجابة كام؟ 2500. كده أسهل ولا أروح أحسب دول بكام ودول بكام ودول بكام وأعمل ماينس؟ ها مين أسهل؟ كده أسهل. تمام؟ الحركة دي عايزك تسمع الاسم بتاعها. اسمها برضه ساعات بيقول لك اسمها ديستريب، خدناها السنة اللي فاتت، ديستريبيوتيف. فاكرين الاسم ده؟ يا ريت تكتبه قدامك. اسمها ايه يا شباب؟ ديستريبيوتيف. خلاص كده؟ اكتب الحته دي قدامك. طيب يلا يا باشا تعال بص هنا. يلا معاك دقيقه خلص لي الثلاثه دول لوحدك. يلا يا باشا خلص دول لوحدك. نعم حلو. انزل انت، انزل انزل. يلا يلا صححي معايا. يلا بص يا باشا، هنا اول حاجه علم على ايه؟ على ايه؟ على البلس. في كام جروب عندي؟ مين اللي متكرر؟ 83 صح؟ يلا يا باشا اشطب على 83. ال 83 اكتب ال 83 بره. ملتبلاي افتح براكت. حد يقول لي كده جوه براكت اكتب ايه؟ ها 57 بلس 43. حلو كده؟ طيب ايكوال، يبقى 83 ملتبلاي دول التوتال بتاعهم كام؟ 100. طب في واحد كده بعدي عليه لقيته كاتب الاجابه دي من غير ما يكتب الاقواس، احسبها له صح؟ غلط. طيب تطلع الاجابه 8300. حلو كده؟ ما تاكلش خطوات. تمام؟ اللي بعده عندي هنا ماينس وعندي هنا ايه؟ بلس. طيب المفروض يبقى عندنا كام جروب؟ 3 صح؟ هل كلهم فيهم ملتبلاي؟ لا، في واحد عايز الظبط. طيب الاخير ده عايز الظبط. يبقى المفروض اكتب المساله تاني. اقول له 43 ملتبلاي 87 ماينس 43 ملتبلاي 30 بلس 43 ملتبلاي 43. ها حد عنده اعتراض؟ حد عنده اعتراض؟ تاني بسرعه، كم جروب عندنا يا شباب؟ ادي واحد، ادي اثنين، ادي ثلاثه. ها مين الحاجه اللي متكرره؟ 43. اشطب من هنا واحده ومن هنا واحده. السؤال بقى، اشطب دي ولا دي ولا هما الاثنين؟ اي واحده مش كده؟ اهي واحده اهي. خلاص؟ طيب هنقول له ايكوال. هيتبقى عندي 43 ملتبلاي، هنفتح البراكت 87 ماينس 30 بلس 43. مين يقول لي الثلاث اجابه كام؟ كام؟ 100. يبقى 43 ملتبلاي 100 ايكوال 4300. في اي حاجه صعبه؟ في اي حاجه صعبه؟ تمام. خش اللي بعده. طيب في ماينس اهي وفي بلس اهي مش كده؟ ده مظبوط فيه ملتبلاي وده فيه ملتبلاي، ده ما فيهوش ملتبلاي. اعمل له ايه؟ ملتبلاي 1. حلو كده؟ كده بقى جروب اهو. تمام؟ مين الرقم المتكرر؟ 13. طالع يا باشا 13 بره. شيل واحده واحده واحده. تمام؟ اقول له ملتبلاي افتح براكت. نكتب كام؟ 115 ماينس 16 بلس 1. تمام؟ تطلع ايكوال 13 ملتبلاي 100 ايكوال 1300. تمام؟ وصل كده يا شباب؟ طيب يلا يا باشا تعال
خلصنا الفكره بتاعت الارقام. اهلا وسهلا. تعالى بقى المره دي بقى الفكره الكبيره اللي هي يا باشا هيكون براكت كامل متكرر، بقره كامله متكرره هنا وهنا. تمام؟ طيب تعالى نشوف بقى القصه دي. الراجل بيقول لك هنا ايه؟ هنا في ماينس اهي، شايفها؟ شايف الماينس اللي هنا؟ والنبي ركز بقى في السؤال ده عشان ده انت هتشتغل شغل حلو قوي. طيب مين الحاجه اللي في الجروب الاولاني وموجوده في الجروب الثاني؟ البراكت، صح؟ البراكت متكرر كم مره؟ مرتين. طب مش احنا قلنا الحاجه اللي متكرره بكتبها مره واحده؟ متكرره مرتين، متكرره ثلاثه، متكرره مليون، بكتبها مره واحده واطلعها بره، صح؟ طيب يلا يا باشا، يبقى انا هشيل البراكت ده من هنا وهشيل البراكت ده من هنا، خلاص؟ واقول له كده ايكوال، وهاخد البراكت بره قدام، يبقى هعمل كده اكس بلس واي. طيب مين شاطر يرد على السؤال ده؟ مين الهايست كومن فاكتور للسؤال ده؟ اللي هو ايه؟ اكس بلس واي، اللي هو البراكت نفسه. تمام؟ المفروض دلوقتي ان انا اعمل ايه؟ افتح براكت جديد واكتب ايه؟ اللي يتبقى. طيب مين هيتبقى عند حضرتك؟ ها 12 اكس ماينس 18 واي. طبعا كل الشعب المصري فاكر ان هو خلص. انا اسف، اجابتك ناقصه. ليه؟ لو ركزت معاه شويه البراكت اللي مكتوب بالاحمر ممكن اعمل له كمان يا استاذه كومن فاكتور. تاني كده، البراكت الاحمر ممكن اخد منه كمان كومن فاكتور واطلعه بره. مين هو؟ فكر بالراحه كده. ال 12 وال 18 ينفعوا ديفايد كام؟ ينفعوا 2 وينفعوا 3، صح؟ وينفعوا 6. اخد مين يا باشا؟ 6. بس 6 دي كده فين؟ بره خالص. يعني اكتب كده، بص بقى 6 بره خالص. تمام؟ وبعدين البراكت الازرق ده هينزل زي ما هو اكس بلس واي. تمام؟ اي حاجه جوه البراكت الاحمر اعملها ديفايدد 6. تمام؟ طب اعملها ديفايدد 6 يبقى كام بقى يا باشا؟ 12 ديفايدد 6 بكام يا رجاله؟ 2 اكس ماينس 18 ديفايدد 6 3 واي. 3 ايه؟ واي. كده مساله زي الفل. تمام؟ يبقى ما تتخدعش في المساله مجرد ما فرحت لقيت حاجه متكرره خدتها والسلام عليكم انا ماشي يا مصر. لا، مفيش الكلام ده. طيب واحده ثانيه، تعال. يقول لك طب بص بقى هنا x ماينس 5 باور 2 ماينس 2 براكت x ماينس 5. بص يا باشا، هو يا حبيب قلبي يعني ايه براكت مكتوب عليه باور 2؟ يعني مكرر كام مره؟ مرتين. طب ما تيجي نكتبه مرتين. يعني اكتب كده معاه بخط صغير كده، اقول له ايكوال x ماينس 5 والبراكت الثاني x ماينس 5. حلو كده؟ كررت يا مستر براكت مرتين. تمام؟ كمل يا استاذ. اقول له ماينس 2 والبراكت الثاني x ماينس 5. طيب هسأل سؤال، بص بقى كده. كده عندك كام جروب؟ جروبين. عرفت منين يا مستر؟ بص يا حبيبي، شايف الماينس دي؟ علم عليه. تمام؟ ده الجروب الاول وده الجروب الثاني. حلو؟ يلا مين موجود في الجروب الاول وموجود في الجروب الثاني؟ حلو. اشطب على واحده من هنا مع واحده من هنا. حلو الكلام؟ يلا واكتبها بره. يبقى اول حاجه اكتب كده x ماينس 5. تمام؟ وافتح لي براكت جديد كبير شويه ولم لي فيه كل اللي اتبقى. لم لي فيه كل الايه؟ اللي اتبقى. تمام؟ طيب هكتب هنا مين؟ x ماينس 5. مين شاطر يكمل؟ ماينس 2 ماينس 2. حلو كده الكلام؟ x ماينس 5 ماينس 2. طيب بص انا كده اعتبر خلصت، بس هطلب منك طلب صغير. دي شكلها مش عجباني، فيها لايك تيرم، في ارقام ممكن تتجمع، اللي هم مين؟ نيجاتيف 5 ونيجاتيف 2 يطلعوا كام؟ نيجاتيف كام؟ 7. شكرا للناس اللي ما بتجاوبش معايا. طيب يبقى انا هكتب البراكت الاولاني زي ما هو x ماينس 5 وهقفل البراكت. البراكت الثاني هيبقى عباره عن x ماينس 7. حلو كده الكلام؟ كده مساله اتظبطت بالراحه. ماشي؟ يلا تعال نخش على حاجه ثانيه. يلا بص لي يا باشا، بعد اذنك لوحدك. ادي واحده، الثانيه حل لوحدك. اهو الاثنين دول لوحدك. نقول ستوب. تعال
يلا صح معايا على طول. هنا علم على البلس. تمام؟ هنا ده الجروب الاول وده الجروب ايه؟ الثاني. مين الحاجه اللي متكرره؟ مين الحاجه اللي متكرره؟ البراكت. طيب شيل البراكت من هنا، شيل البراكت من هنا واكتبه مره واحده بره اللي هو A ماينس B. تمام؟ وبعدين نعمل ايه؟ نفتح براكت جديد نكتب فيه كل اللي اتبقى. ايه اللي هيبقى عندك؟ هنقول له 16A بلس 24B. حلو كده؟ سؤال، هل انت مقتنع ان انت خلصت؟ لا، انا عندي ارقام كبيره 16 و24. طيب بالراحه كده، ده ينفع ديفايدد كام؟ وده ينفع ديفايدد كام؟ مفيش اكتر من 4؟ اكيد. ينفعوا ديفايدد كام؟ 8. صح؟ ينفعوا ديفايدد كام؟ 8. طب انا اعمل ايه بقى دلوقتي؟ تعال بص، هطلع ال 8 بره خالص. تمام؟ وافتح البراكت A ماينس B. طيب استعد يا باشا. هنا لما تعمل ديفايدد 8، 16 ديفايدد 8 يبقى 2A بلس 24 ديفايدد A يبقى كام؟ 3B. كده المساله زي الفل. مش هعرف اجيبها من اول مره، لازم واحده واحده. يعني قصدك ان انا اجيب الخطوه دي على طول؟ لا، خلاص خلينا ماشيين براحه. طيب بص لي هنا، يلا البراكت ده عليه باور ايه؟ 2. يعني ايه براكت عليه باور 2؟ قرأ مرتين. يلا يا باشا نكتب مع بعض. يبقى انا كده عندي اكس بلس 2. تمام؟ ونفس القصه عندي هنا اكس بلس 2. ماشي؟ وبعدين بلس الثاني 3 براكت اكس بلس 2. كده تمام؟ طيب عندك كام جروب يا باشا؟ ها؟ اعلم بس الاول على البلس عشان ما انساش. ده الجروب الاول وده الجروب ايه؟ تاني. صح؟ طيب ركز معايا. شيل واحده من هنا اكس بلس 2 وشيل واحده من هنا اكس بلس 2. خلاص يا جماعه؟ طيب نكمل. ها احنا دلوقتي قلنا اكس بلس 2 وادي اكس بلس 2 هنعمل فيها ايه؟ هنكتبها مره واحده بره. صح كده؟ اهو اكس بلس 2. والمفروض هنفتح براكت جديد نكتب فيه كل الايه؟ اللي هيتبقى. طيب اللي هيتبقى عندنا يا شباب اكس بلس 2 بلس 3. كده تمام؟ طيب كمل يا باشا. يبقى انا عندي هنا اكس بلس 2 زي ما هي، ما عملتش فيها حاجه. بوزيتيف 2 بوزيتيف 3 يبقى بوزيتيف كام؟ 5. يبقى هنا المساله تبقى اكس بلس 5. تمام كده؟ طيب خش يا باشا السؤال تاني. تعال هنا بقى عايزك تلعب بالارقام. بص يا باشا تعال. السؤال هنا بيقول لك ايه؟ لو شفت خلقه اكس بلس 2 واي شيلها وحط مكانها مين؟ 8. خلاص؟ ولو شفت خلقه 2 اكس بلس واي شيلها وحط مكانها مين؟ 7. اتفقنا؟ نقعد نشوف. لقيت الراجل جايب لي المساله دي بيقول لي ايه؟ بيقول لي هات لي النوميريكال فاليو، احسب لي المساله دي كلها تطلع بكام. خلاص؟ فطبعا لما جيت ابص اول حاجه انا حاسس ان في حاجات متكرره. تمام؟ علمت على البلس اول حاجه بسم الله بدات اهو. لقيت ان ده الجروب الاول وده الجروب الثاني. تمام؟ مين الحاجه اللي موجوده هنا وموجوده هنا؟ اللي هو اسمه ايه؟ اكس بلس 2 واي. هنشطب عليه من هنا ونشطب عليه من هنا ونكتبه مره واحده بره. اكس بلس 2 واي. حلو؟ بصي بقى. هنفتح براكت جديد، عايزه تفتحيه كده ماشي، عايزه تفتحيه مدور ماشي، ما عنديش مشكله. مش فارق معايا. خلاص؟ اللي هيتبقى نكتبه جوه. طب هنكتب جوه مين؟ 2x بلس مين؟ بلس 1. طيب هو انا مش لسه منبه عليك لو شفت خلقه x بلس 2y شيلها احط مكانها ايه؟ صح؟ طب ما هي مش كده؟ اشيلها احط مكانها مين؟ 8 ملتبلاي. لو شفت ده شيل احط مكانه كام؟ 7. يبقى شيل ده خالص وحط جنبه 7. هتقول لي يا مستر جبت الملتبلاي منين؟ ما هو لما يكون براكت لازق في براكت يعني في ملتبلاي. تمام؟ 8 ملتبلاي 7 تطلع الاجابه كام؟ ايكوال 56. خلص الكلام. تمام؟ وصل كده؟ يلا اسئله سريعه، اسئله ال 10 ثواني. يلا السؤال اللي بعده يقول لي تشوز ذا كوريكت انسر. تمام؟ طيب بعد اذنك بقى كده 1 2 3 خلاص 4 5. الخمس اسئله دول بتوعك. طبعا انا بحطك في تحدي كل شويه، بحاول اخليك ايه؟ تنجز وتشوف تعمل ايه لو جالك امتحان. يلا
السؤال الاول 6a minus 8b سريعا 6 و8 ينفعوا ديفايد كام؟ 2 يبقى نكتب ال 2 بره. طيب افتح براكت 6 ديفايد 2 بسرعه 3 الايه هتنزل زي ما هي ماينس 8 ديفايد 2 4 يبقى ننزل 4 والبي زي ما هي. فين الاجابه دي؟ الاجابه سي زي الفل. يلا اللي بعده تعالى. الراجل بيقول لك ايه؟ اكس براكت اي بلس بي بلس واي براكت اي بلس بي. حضرتك اهو كالعاده انا يا عم والله ما فاهم ناس، انا بقى ايه المستر علمني طريقه شغال عليها سبحان الله بتحل معايا. المستر قال لي علم على البلس قلت له ماشي، قال لي ده جروب وده جروب قلت له ماشي. ايه الحاجه اللي متكرره؟ البراكت. اشطب ده اشطب ده اكتبه بره اي بلس بي. ها مين هيتبقى احطه في براكت تاني؟ ها اكس بلس واي ولا ماينس واي؟ اكس بلس واي. سبحان الله الراجل ده استعبط عليا في السؤال وخدعني. هو ايه الفرق بين 2 ملتبلاي 3 و 3 ملتبلاي 2؟ ولا حاجه. طب انا عندي البراكت ده ملتبلاي ده هي لو بدلته يبقى مين نفس الاجابه؟ ها بي. شكرا. تمام. السؤال اللي بعده يقول لك which of the following represent factorization of polynomial كذا. عايز يجيبها يلا. طيب تعالى يا باشا ال 16 و 24 ينفعوا ديفايد كام؟ برافو 8. تمام. طيب اكس باور 2 واكس باور 3. اكس باور 2 واكس باور 3. اكس باور 2 صح؟ اكتب يا باشا اكس باور 2 اهي. تمام؟ افتح يا استاذ براكت سريعا. انا مش هكتب اوفر ديفايد، مش هعمل ديفايد، انا مش هكتب بالرصاص، انا احل في دماغي على طول. تمام؟ 16 ديفايدد 8 بكام؟ 2. ماشي. اكس باور 2 خدت من اكس باور 2 60 داهيه. يلا 24 ديفايدد 8 3. طيب اكس باور 3 خدت من اكس باور 2 اكس. خلص الكلام. فين المساله دي؟ ها سي زي الفل. اللي بعده بص بقى العب بقى. هنا مفيش ارقام. تمام. يقول لك ايه؟ اكس باور 2 واي ماينس اكس واي باور 2. ما عنديش ارقام. طيب اكس باور 2 وعندي هنا اكس. هناخد مين؟ هناخد الاكس. طيب واي باور 2 واي. هنفتح براكت استعد يا باشا. اكس باور 2 خدت منها اكس يبقى اكس بس. واي خدت منها واي 60 داهيه ماينس اكس خدت منها اكس راحوا مع بعض. واي باور 2 خدت منها واي. طب يا ترى الاجابه دي موجوده؟ فين هي؟ الاجابه ايه؟ بص يا باشا دلوقتي السؤال اللي بعده بيقول لك ايه؟ ده بقى اشهر سؤال في الامتحانات. ده بيقول لك ايه؟ بيقول لك يا نجم انا عندي اكس بلس واي ايكوال 10. يعني ايه يا استاذه؟ لو شفت خلقه اكس بلس واي شيلها وحط مكانها مين؟ 10. خلاص؟ ولو شفت خلقه A ماينس B شيلها حط مكانها كام؟ 7. حاضر من عينيا. بص بقى عشان ما تغلطش. لو بصيت بيقول لك احسب لي الحسبه دي. ها مش في عندك بص في النص ماينس؟ بس في حاجه بقى. هنا عمل حركه صياعه مش اي حد ياخد باله منها. هسالك سؤال. لو انا جيت دلوقتي قلت لك بقول لك ايه؟ ركز معايا كده. لو انا قلت لك احسب لي الحسبه دي نيجاتيف ركز يا 2 ماينس 3 حضرتك هتعمل ايه؟ بالراحه كده ركز. هقول له يا مستر سهله. هقول له كده النيجاتيف سيبه بره. ها 2 ماينس 3 بكام؟ برافو عليك نيجاتيف 1. تمام؟ نيجاتيف تايم نيجاتيف بوزيتيف فالاجابه ايه؟ 1. حلو؟ عندي واحد تاني ذكي واد ذكي الله اكبر عليه. قال لي بقول لك يا مستر وليه نحط النيجاتيف بره؟ قال لي النيجاتيف ده لما بيتحط بيعكس اللي وراه. قال لي يا مستر ممكن اخلي النيجاتيف اعمل ايه بقى؟ قال لي يا باشا ممكن اخلي النيجاتيف تبقى بوزيتيف اعكس الاشاره وبدل ما هي 2 ماينس 3 ممكن ابدلها اخليها 3 ماينس 2. اخليها ايه؟ 3 ماينس 2. بص اللعبه بقى تعالى 3 ماينس 2 بكام؟ 1 وهنا بوزيتيف ملوش لازمه فالاجابه بايه؟ 1 ومتهيألي كده احسن. تمام؟ كمان واحد بص معايا يلا. واحد جاب لي المساله دي قال لي نيجاتيف ركز معايا كده. قال لي يا مستر 10 ماينس 4. حلو كده؟ فالمفروض حضرتك تعملها ازاي؟ هتقول لي يا مستر اسيب النيجاتيف بره. 10 ماينس 4 بكام؟ ب 6 مش كده؟ قال لي يا مستر طب خلاص يعني هنا في براكت 6 نيجاتيف ملتبلاي بوزيتيف تبقى الاجابه نيجاتيف 6 على طول. تمام؟ واحد تاني قال لي مستر اعملها بطريقه ثانيه. خد بالك انا بعلمك عشان لما اجي على الحروف تمام يبقى تبقى فاهم انا هعمل ايه. طيب النيجاتيف ممكن اخليه بوزيتيف
وبدل ما هو 10 ماينس 4 اخليها 4 ماينس 10. السؤال هنا بوزيتيف بره ليه قيمه؟ لا، يبقى 4 ماينس 10 تطلع الاجابه على طول بكام؟ بنيجاتيف 6. حلو؟ الحركه دي فايدتها ايه؟ تعال لما جالي سؤال زي ده بص كده، ها مستر انا عندي البراكت ده والله العظيم شبه البراكت ده بس حاسس ان هو مقلوب. طب ما تعدله. طب اعدله ازاي؟ زي ما علمتك. يعني اول حاجه هكتب اكس براكت A ماينس B، وبدل الماينس اخليها بلس. تمام؟ واكتب واي. الشاطر بقى يقول لي اكتب ايه؟ بدل B ماينس A اخليها مين؟ A ماينس B. كده المساله اتعدلت. كده المساله ايه؟ اتعدلت. تعالى كده انت عندك كام جروب؟ ها كده بقى في 2. ها مين الحاجه اللي موجوده هنا وموجوده هنا؟ الاي ماينس بي. قال لك اكتبها مره واحده بره. ماشي؟ يبقى انا هكتب كده A ماينس بي. اقفل يا باشا. طيب مين هيتبقى عند حضرتك؟ ها اكس بلس واي. هنفتح براكت جديد اكس بلس واي. السؤال بقى هنا، انا قلت لك من شويه لو شفت وش الاكس بلس واي شيل احط مكانها كام؟ 10. يعني هنا مثلا انا هكتب كده ايكوال، هكتب هنا ملتبلاي، هشيل الاكس بلس واي احط مكانها 10. تمام؟ طيب وقلت لك لو شفت الاي ماينس بي شيل احط مكانها كام؟ 7. يبقى هنا في 7. صح؟ 7 ملتبلاي 10 بكام؟ 70. 7 ملتبلاي 10 بكام؟ 70. خلاص كده؟ طيب الدرس بقى بتاع سولفنج الايكويشن، بص هو مش درس، هو هنعمل نفس الكلام اللي احنا عملناه. هو سؤال واحد عبيط. ها لما اقول لك انا عندي حاجه، يا ريت تكتب معايا الحته دي. خلاص؟ عندي حاجه ملتبلاي حاجه طلع الملتبلاي بتاعهم بزيرو. فكر كده، عندي حاجتين عملتهم تايم بعض طلع الملتبلاي بتاعهم بزيرو. افهم من كده ايه؟ يا اما الرقم الاولاني هو اللي بزيرو، انا بقول ملتبلاي يلا مش بلس. تمام؟ يا اما الرقم الثاني هو اللي بزيرو، صح؟ يا اما هما الاثنين بكام؟ بزيرو. طب الكلام ده فايدته ايه؟ تعالي يا نجمه يا سرحانه. بيقول لي لو عندك A و B are two real number، وقال لي A ملتبلاي B كانت ايكوال زيرو، بلوز اللي انا بقوله ده. اي مساله هتيجي دلوقتي حاجه ملتبلاي حاجه ايكوال زيرو، حاجه ملتبلاي حاجه ايكوال زيرو، يبقى عندي 3 احتمالات. ايه هما؟ قال لك يا اما بلوز، يا اما الايه الاولانيه هي اللي بزيرو اكيد مليون المية. طيب لو الرقم الاولاني مش بزيرو يبقى الثاني غصب عنه لازم يبقى بزيرو، او هما الاثنين ايكوال زيرو. ملهاش حل. خلاص؟ طيب بص بقى عشان الدرس ده معاك 6 دروس قدام. خلاص؟ لو جالك السؤال اللي هقول لك عليه اهو، اسمع كده من دلوقتي بقول اهو. بيقول لك ايه؟ بيقول لك يا باشا find the solution set. حلو؟ of the following ايه؟ equation in R. يا رب تكون سامعني كويس ومركز. خلاص؟ يلا يا استاذ بص معايا. تعالى يا باشا. دلوقتي زي ما اتفقنا كده هنعمل ايه؟ اي مساله من دلوقتي اول ما يقول لك find the solution set بعد اذنك اكتب كده لازم اهو بالعربي كده لازم تبقى ايكوال زيرو. لازم تبقى ايكوال زيرو. خلاص؟ مش ايكوال زيرو ما تمدش ايدك عليها وحل بايدك معايا. طيب اما اجي احل مساله زي كده انا والله ما اعرف احلها، لازم اعمل فاكتورايز اهو، وكمان اهو، ولازم اهو لازم نعمل فاكتورايز من غير ما يقول لك عشان تعرف تحل. خلاص اهو انا كده وضحت لك الدنيا. طيب اعتبر دي مسالتين في مساله، فاكتورايزنج وايكويجن. طيب حد شاطر كده بسرعه دول كام ترم بسرعه؟ 2 صح؟ ركز معايا. لما اقول لك 3 اكس باور 2 و6 اكس مين شاطر يقول لي مين الهايست كومن فاكتور؟ 3 بس ولا 3 اكس؟ 3 اكس. يبقى احنا هنعمل كده 3 اكس هنا تمام، ونفتح براكت ونكتب بره ايكوال ايه؟ 0 كده. تمام؟ طيب تعالى يا باشا بص لي هنا بقى. طيب عايزك تعمل لي ده ديفايد 3 اكس واكتب الاجابه جوه كلنا مع بعض بسرعه. 3 ديفايد 3 1، اكس باور 2 ديفايد اكس يبقى اكس بلس 6 ديفايد 3 2. طب واكس ديفايد اكس هيروحوا مع بعض. طيب اعتبر ان انا بقول لك حاجه ملتبلاي حاجه ايكوال 0، مش انا لسه قايل لك يبقى يا اما الاولاني بزيرو يا الثاني بزيرو صح؟ يا اما ده يا اما ده. يبقى انا المساله دي تتحول مسالتين، اقسم الصفحه نصين. انا عايز اعرف الاكس بكام اللي بتخلي المساله بزيرو. طيب النص الاول هقول له يبقى 3 اكس
ماشي؟ ها هقول له يبقى 3x ايكوال 0 عكس الملتبلاي. طب امسك المساله يمين وشمال هعمل لها ديفايدد كام يا شباب؟ ديفايدد 3 ديفايدد 3. طبعا ال 3 تروح مع ال 3 يتبقى اكس 0 ديفايدد اي حاجه بكام؟ 0 اهو 0 اهو. تمام كده؟ بلوز يا باشا. ادي الاجابه الاولى. ادي الاجابه الايه؟ الاولى. فوق يا عباس. طيب اكس بلس 2 ايكوال 0 عكس البلس ايه؟ عكس البلس ايه؟ واحده ماينس. تمام؟ وادي 2 الناحيه الثانيه يبقى الاكس ايكوال كام؟ نيجاتيف 2. يبقى انا عندي كده كام اجابه؟ اجابتين. طيب السؤال هنا هل الاجابتين موجودين في الار؟ ده موجود في الريل نمبر؟ ايوه. وده موجود فين؟ في الريل نمبر. صح؟ يبقى السوليوشن سيت للسؤال ده هقول له كام؟ 0 وكام يار؟ ونيجاتيف 2. بقول لك يا مستر انا راجل غلبان وعلى قد حالي وعايز انجح، عايز اتاكد الاجابه دي صح ولا غلط. ده السؤال الوحيد اللي انا عرفت احله في الامتحان. تعال نجرب الاجابه. بص اجيب الاله. خلاص؟ ركز معايا انا هعمل ايه؟ ها انا هشيل الاكس هنا والاكس هنا احط مكانها كام؟ 0. بص كده 3 براكت 0 اقفل باور 2. تمام؟ بلس 6 براكت 0 اقفل. مش ده كده لو ركزت معايا. خلاص يا شباب؟ بص كده عملت ايه؟ شلت الاكس دي وشلت الاكس دي حطيت مكانها ايه؟ 0. هتاكد ايكوال بسم الله الرحمن الرحيم 0. يبقى انا كده الاجابه ايه؟ صح. مين الرقم الثاني اللي عايز اجربه؟ نيجاتيف 2. بص انا هعمل ايه؟ هجيب الاله هشيل الرقم ده واكتب نيجاتيف 2. خلاص؟ واروح هناك جوه البراكت اشيل الرقم اللي هنا واحط مكانه كام؟ نيجاتيف 2. بسم الله الرحمن الرحيم 0. حلو كده؟ طيب بقول لك ايه؟ حركه بقى جامده واقولها مره ومش هقولها تاني عشان انتوا عيال غشاشه وما تحلوش بالستبس. بص بقى في واحد علمنا طريقه قال لي بقول لك ايه يا مستر انا مش هجيب كل الارقام، انا خليك تجيب الارقام لو اجابه تشوز من غير ستبس. هقولها مره. عمل ايه؟ قال لي يا باشا في زرار سحري عندنا اسمه مود. رحت كاتب مود. خلاص؟ طيب بعد كده قال لي ايه؟ قال لي بقول لك ايه؟ انت بتحل مساله ايه؟ قلت له انا بحل مساله ايكويجن. تمام يا معاذ؟ طيب قال لي كلمه ايكويجن مكتوبه عند الزرار رقم كام؟ 5. في ناس على الكالكوليتور كلمه ايكويجن مكتوبه عند الزرار رقم 3. في ناس كلمه ايكويجن مش مكتوبه على الاله ارميها في الزباله وروح بيتكم. خلاص؟ طيب انا كلمه ايكويجن مكتوبه عند الزرار كام؟ 5. رحت دايس على الزرار 5. حلو؟ ركز معايا. طلع لي شويه اشكال غريبه كده. بص لي على المساله بتاعتك دي شبه مين من الاشكال دي؟ بص كده غلط. برافو عليك. انا المساله بتاعتي اكبر باور فيها كام؟ اكبر باور فيها اكس باور 2. انا بقول مش الرقم اللي تحت، مش بقول الرقم اللي تحت، انا بقول اكبر باور فيها كام؟ 2. اروح جاي يا عم عمار المساله اللي فيها اكبر باور 2 هي مساله 3. صح؟ رحت كاتب 3. طلع لي 3 اماكن. خلاص؟ طيب بص لي على ايدي كده واسمعني كويس. هي المساله اللي لما يكون اكبر باور فيها اكس باور 2. بص على صباعي يلا. اكس باور 2 لما اقول لك كل مره قلل من الباور 1. ها لما المفروض هنا اكس باور 2 اللي اقل منه يبقى اكس باور كام؟ باور 1. طب اللي اقل منه مفيش اكس. صح؟ طب بص على ايدي تاني. لو اكبر باور عندي باور 3 ها يبقى اللي بعده باور ايه؟ باور 2 واللي بعده باور 1 واللي بعده ما فيهوش اكس. صح؟ طيب بص بقى دول 3 ارقام بتوع ايه؟ قال لك الرقم الاولاني ده الحاجه اللي مكتوبه قدام الاكس باور 2. ما هي اكبر حاجه عندنا. مين الرقم اللي قدام اكس باور 2؟ 3. انا هكتب 3. تمام؟ وهدوس ايكوال. طيب اللي بعده الرقم بتاع الاكس. مين الرقم اللي قدام الاكس؟ 6. انا هكتب 6 وادوس ايكوال. طيب مين الرقم اللي مش مع اكس؟ في حاجه ما فيهاش اكس هنا في الجنب الشمال؟ مفيش. فراح كاتب 0 وادوس ايكوال. تمام؟ سمي الله. بص دوس ايكوال. اول اجابه طلعت كام؟ اهي. تمام؟ تاني اجابه كام؟ 0 اهي. ادي الاجابتين بتوعنا. ادي الاجابتين ايه؟ بتوعنا. وصلت؟ مش هقولها تاني. يلا بص لي السؤال اللي بعده. يلا تعالى يا باشا. هنرجعها ازاي؟ بصوا كده هنعمل مود 1. يلا مود 1 رجع الآلة. طيب اسمعني بقى كده وركز معايا.
اكس باور 2 بلس 2 اكس. يلا معايا يا حاجه؟ تعالى. عندي هنا اكس باور 2 وعندي هنا اكس، ناخد مين كومن فاكتور؟ مش هتلحق تحصلني، هشتغل بسرعه. اكس طالع الاكس برضه، افتح براكت ايكوال 0. ها اكس باور 2 خدت منها اكس، يبقى اكس بلس 2 اكس خدت منها اكس 2. ماشي، اقسم الصفحه نصين. يلا الحق. ها يا اما مين ايكوال 0؟ اكس ايكوال 0. سؤال بقى، هي دي محتاجه بلس وماينس ولا ديفايدد ولا اي حاجه؟ هي خلصانه، بروزها اهي. دي الاجابه الاولى. تمام؟ الثانيه هقول له يا باشا اكس بلس 2 ايكوال 0، وادي 2 الناحيه الثانيه، يبقى الاكس ايكوال كام؟ نيجاتيف 2. بروزها. حلو كده؟ يلا الشطار، يبقى السوليوشن سيت كام وكام؟ 0 ونيجاتيف 2. الف مبروك. تمام؟ اللي بعده طيران سيلين 10 اكس باور 3 ماينس 25 اكس باور 2. تمام؟ بالراحه بالراحه، يركز معايا. هنا في اكس وهنا في اكس، صح؟ طب الشطار 10 اكس باور 3 و25 اكس باور 2، ها ينفعوا ديفايد كام؟ جدع. 5 اكس باور 2 افتح براكت ايكوال 0. الشطار ركز. 10 ديفايدد 5 2 اكس باور 3 خدت منها اكس باور 2 اكس بس ماينس 25 ديفايدد 5 5 اكس باور 2 خدت منها اكس باور 2 بس. يلا اقسم الصفحه نصين. يلا هبدا بالجنب اليمين، سهل شويه. تمام؟ اقول له 2x ماينس 5 ايكوال 0. حد شاطر يقول لي اول خطوه اعمل ايه؟ اودي ال 5 الناحيه الثانيه، يبقى 2x ايكوال، برافو عليكي، ايكوال 5. النيجاتيف بيروح بوزيتيف. تمام؟ عكس المالتبلاي ايه؟ يلا ديفايدد 2 ديفايدد 2 راحت ال 2 مع ال 2، يبقى الاكس اخليها ديسمال ولا فراكشن؟ فراكشن، يبقى 5 اوفر 2. ادي الاجابه الاولى. ادي الاجابه الايه؟ الاولى. خش الثانيه. يلا هقول له كده 5 اكس باور 2. تمام؟ 5 اكس باور 2 ايكوال 0. السؤال للشطار، خلص من 5 ولا الباور؟ 5 الاول. تمام؟ يلا يا باشا هنعمل هنا ديفايدد 5 وهنا ديفايدد ايه؟ 5. 5 راحت مع ال 5 في 60 داهيه، يتبقى اكس باور 2. ها 0 ديفايدد 5 بكام؟ 0. طيب عكس الباور 2، عكس الباور 2 بوزيتيف اور نيجاتيف سكوير روت. بقى لي سنتين بقولها. عكس الباور 2 بوزيتيف اور نيجاتيف سكوير روت، بس حظك حلو ان الرقم ده كام؟ 0. فلما اقول لك يبقى الاكس ايكوال، ماشي؟ ها لما اقول لك الاكس ايكوال سكوير روت 0 يطلع بكام؟ بزيرو، صح؟ تمام؟ من غير بوزيتيف ونيجاتيف، والزيرو اصلا لا هو بوزيتيف ولا هو نيجاتيف، مش كده؟ طب مين شاطر يقول لي بس السوليوشن سيت كام؟ ها رقمين 0 و5 اوفر 2. طيب صعبتوا عليا، هوريها لكم بالاله. ها 0 و5 اوفر 2، مش كل لا مش كل مسافه. طيب بص يا باشا، عايز افتكر معاكم كده، واللي يلحق ورايا يعمل بالاله ويجرب يجرب. طيب اول حاجه ادوس على الزرار ايه؟ بول. تمام؟ وبعدين اختار ايه؟ 5. ستوب. استنى، اكبر باور في المساله كان ايه؟ اكس بار 3، صح؟ هدوس 4. حلو كده؟ سؤال، بص على ايديا. الرقم الاولاني يبقى بتاع مين؟ اكس باور 3، واللي بعده اكس باور 2، واللي بعده اكس، واللي بعده اللي من غير اكس. تاني اول رقم بتاع الاكس باور 3، اللي بعده اكس باور 2، اللي بعده ما فيهوش اكس، في اكس، واللي بعده ما فيهوش اكس. طيب بسرعه، مين الرقم اللي قدام اكس باور 3؟ 10. اكتب 10 ودوس ايكو. مين الرقم اللي قدام اكس باور 2؟ غلط، نيجاتيف 25. والنيجاتيف بيتكتب من هنا، النيجاتيف بيتكتب من هنا. دوس ايكوال. مين الرقم اللي قدام الاكس؟ مفيش، 0. دوس ايكوال. مين الرقم اللي لوحده؟ خدت بالك ان في 4 حاجات A وB وC وD؟ مين الرقم اللي لوحده؟ 0. دوس 0 ايكوال.
ها جاهز؟ اول اجابه كام؟ ثاني اجابه كام؟ الف مبروك. وصلت؟ طيب يلا يا باشا، يلا تعال. انا كده شرحت طيران شرح. يلا بسرعه السؤال اللي جاي 2x باور 2 ماينس 3x، هناخد مين كومن فاكتور؟ واحده بس اللي بتجاوب معايا. هناخد الاكس. يلا يا باشا طلع الاكس بره، افتح براكت ايكوال 0، خد من كل واحده اكس. اول واحده تبقى ايه؟ 2x ها ماينس 3. اقسم الصفحه نصين من هنا اهو، من هنا تمام. هقول له الاحتمال الاول يا اما الاكس ايكوال ايه؟ 0، ودي كده خلصت بروزه، اللي يخلص بروزه. الناحيه الثانيه اقول ايه؟ 2x ماينس 3 ايكوال 0. مين عبقري يقول لي الاكس بخطوه واحده كام؟ غلط، 3 اوفر 2 بس. مش النيجاتيف هيروح بوزيتيف؟ مش النيجاتيف هيروح بوزيتيف؟ وهعمله ديفايد 2، يعني الاكس ايكوال 3 اوفر 2. تمام كده؟ يلا يا باشا، يلا جنبها يبقى السوليوشن سيت ايكوال كام؟ 0 و 3 اوفر 2. حلو؟ يلا اللي بعده مين الكومن فاكتور؟ بقر. بقر. ايوه المساله غلط، المساله دي مش مظبوطه. مش انا قلت لك لازم السؤال يبقى ايكوال 0؟ هل ده ايكوال 0؟ طب اعمل ايه؟ تعال اقول لك. بص بص بص، كل اللي اعمله حركه واحده، ودي ده الناحيه الثانيه بعكس الاشاره، والمكان هنا يفضل، واحط فيه 0. يعني كده بص هتبقى مساله x باور 2 ماينس 3x ايكوال 0. بقت مساله عبيطه صح كده؟ طيب ناخد مين كومن فاكتور؟ اكس. ما بتجاوبش معايا. خد الاكس كومن فاكتور، افتح براكت ايكوال 0. الشطار اكس باور 2 خدت منها اكس، اكس بس، ماينس 3 اكس ديفايدد اكس ماينس 3 زي الفل. تمام؟ اقسم يا باشا الصفحه نصين، ها يا اما ايه؟ اكس ايكوال 0 يا اما اكس ماينس 3 ايكوال 0. وادي ده الناحيه الثانيه يبقى اكس ايكوال 3. تمام؟ مين شاطر يقول لي الاجابه كام؟ 0 و 3. تمام؟ تعال يلا، مين شاطر يقول لي الكومن فاكتور هنا ايه؟ فكر بالراحه، فكر. ال 15 وال 12 3 اكس باور 3 واكس باور 2 اكس باور 2. تمام؟ افتح البراكت يلا 15 ديفايد 3 5 اكس باور 3 ديفايد اكس باور 2 اكس اكس بس. يلا 12 ديفايد 3 4 اكس باور 2 خدت من اكس باور 2 16 ده ايكوال 0. تمام؟ بقول لك ايه؟ اجيب لك من الاخر، اجيب لك من الاخر. ولا الاكس دي اللي هنا جنبها بلس او ماينس، جنبها بلس او ماينس. من الاخر، من الاخر انت لسه هتعمل ديفايد 3 ولسه هتعمل سكوير روت، وانا هجيبها لك في ثانيه. طالما معاش بلس وماينس يبقى الاكس ايكوال 0. خلصت. تاني اصل دي عامله زي المساله دي، بص يلا اهي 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 لسه حالين اختها. بص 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 عملنا ايه؟ ديفايدد 5 ديفايدد 5 سكوير روت طلعت برضه بزيرو صح؟ اشتري دماغك. اي مساله فيها اكس باور 2 اكس باور 3 اكس باور عفريت طالما معاش بلس وماينس يبقى الاكس بكام؟ 0. وصلت؟ يا رب نكون فهمنا. لا طيب مش هقول. خش اللي بعده تعال. هنا هقول له ايه؟ يا اما 5x ها بلس 4 ايكوال 0. ابعت ال 4 ها يبقى 5x ايكوال نيجاتيف 4. باشا حبيبي مش شاطر يقول لي الاكس بكام؟ نيجاتيف 4 اوفر 5. وصلت؟ يبقى السوليوشن سيت عندنا ها 0 ونيجاتيف 4 اوفر 5. ماشي الكلام؟ ها صعب الدرس ده؟ تمام زي الفل. طيب بص يا جماعه،
احنا المره اللي فاتت خدنا الاسئله اللي من النوع ده، ماشي؟ قلنا ايه؟ يكون مثلا عندي مساله زي اكس بلس 2 عايز اعمل لها ملتبلاي اكس ماينس 3. فانا عايز اعرف دي كنت بعملها ازاي ملتبلاي. كان عندي طريقتين، طريقه للناس اللي على قدها وطريقه للناس الشطار. تعالى كده نشوف القصه فيها ايه. طيب اولا لما كنت حضرتك بتعمل ملتبلاي كنت اول خطوه تعمل ايه؟ بعمل ده الاول ملتبلاي الاول، فبقول له اكس ملتبلاي اكس، فالاجابه كانت بتبقى اكس باور 2. خلاص؟ الخطوه الثانيه بعمل ايه؟ بعمل اكس ملتبلاي نيجاتيف 3. طب اكس ملتبلاي نيجاتيف 3 كنا بنقول نيجاتيف 3 اكس. المرحله الاولى خلصت. المرحله الثانيه هنعمل ايه؟ 2 ملتبلاي اكس يبقى بوزيتيف 2 اكس، وبعدين بوزيتيف 2 ملتبلاي بوزيتيف 2 ملتبلاي نيجاتيف 3 يبقى كام؟ نيجاتيف 6. خلاص كده؟ كده انا فكيت قد ايه؟ 4 صح؟ بس لو ركزت معايا شويه في الاربعه دول هتلاقي في منهم اثنين شبه بعض. ركز كده، يعني اكس باور 2 ما عنديش حاجه ثانيه اكس باور 2. تمام؟ عندي هنا حاجه اكس وعندي حاجه هنا ايه؟ اكس. ممكن نعمل لهم اد. وطبعا لو فاكر كنا بنقول ان اد، ها مين يكمل الجمله؟ دونت اد باور. طيب يبقى انا ممكن اعمل كده، بص كده الاثنين دول عاملهم بلس، يبقى الاجابه بتاعتي هنقول كده اكس باور 2 طبعا نيجاتيف 3 اكس مع بوزيتيف 2 اكس هيبقى نيجاتيف اكس على طول. تمام؟ الماينس 6 مالهاش شبهها، هننزل زي ما هي ماينس 6. وصل كده؟ كده خلصت المرحله الايه؟ الاولى. طب يا مستر ايه الطريقه السهله بتاعت الشطار؟ تعال. الطريقه هنا كنا بنقول الاولاني ملتبلاي الاولاني، ركز معايا كده، اكس ملتبلاي اكس اكس باور 2. خلاص؟ المرحله الثانيه كنا بنقول ايه؟ الثاني ملتبلاي الثاني بوزيتيف 2 ملتبلاي نيجاتيف 3 يبقى نيجاتيف 6. تمام؟ كان في حركه بنعملها السنه اللي فاتت كوبري ونفق، الله ينور عليك. كنا بنعمل دول ملتبلاي بعض فبتطلع كام؟ بوزيتيف 2 اكس، وبنعمل دول ملتبلاي بعض يبقى كام؟ نيجاتيف 3 اكس، وبعدين اعمل بلس لدول يطلع نيجاتيف 1 اكس يعني نيجاتيف اكس. طب انت لاحظت حاجه؟ اه بس لاحظت يا باشا ان لما يجيب لي سؤال براكت ملتبلاي براكت وده في حاجتين وده في حاجتين، فالاجابه بتاعت حضرتك بتطلع تراي نوميال. تطلع يا مستر تراي نوميال. يعني ايه تراي نوميال؟ يعني الاجابه بتطلع حاجتين في حاجتين، بتطلع الاجابه ثلاث حاجات. تطلع ثلاث ايه؟ حاجات. ده درس الملتبلاي او السمبليفاي. النهارده هناخد العكس. ازاي يا باشا؟ تمام؟ قال لك هنا بقى النهارده انا هدي لك التراينوميال وهقول لك هات لي المساله الاصليه. سمعت بقى كده؟ هدي لك التراينوميال وانت هات لي المساله الايه؟ الاصليه. الحركه دي يعني عايزك تفك الحاجه لحاجتين ملتبلاي بعض. يبقى ده كده اسمه ايه؟ فاكتورايزيشن. اسمه ايه يا شباب؟ فاكتورايزيشن. لما تعوز تفك فاكتورايزيشن، لما تجمع سمبليفاي. تمام؟ طيب تعالى بقى كده نشوف القصه دي، مش بفك بمزاجي، ليها قواعد كده عايزك تتعلمها. خلاص؟ طيب تعالى مع بعض كده في الملزمه. بص معايا. دلوقتي الراجل بيقول لك انا هجيب لك سؤال، بروز معايا الحته دي. قال لك عايزين نعمل التراينوميال. طيب التراينوميال يا باشا يعني كده بعد اذنك هدي لك 3 تيرم. بص هدي لك مساله بالشكل ده. بص انا ببروز ايه؟ كده. شايف الشكل ده كده معايا؟ اهو. هدي لك مساله بالشكل ده فيها ثلاث حاجات. بروز معايا عشان تفهم. خلاص؟ طيب قبل بس ما اشتغل انا عايز اسالك كام سؤال كده، اساسيات اولى اعدادي. طيب على جنب كده مع بعض، هو بوزيتيف ملتبلاي بوزيتيف يدينا ايه؟ بوزيتيف. ماشي. طيب ونيجاتيف ملتبلاي نيجاتيف بوزيتيف برضه. حلو كده؟ طيب جميل. طيب خش هنا. لو جيت قلت لك هو نيجاتيف ملتبلاي بوزيتيف نيجاتيف، والعكس برضه نيجاتيف، مش كده؟ طيب المساله دي لو جات لك كده عايز تفكها ازاي؟ عايز افكها بالشكل ده. بص شايف الشكل اللي انا بروزه ده؟ عايز افكها كده انت وشطارتك. خلاص؟ انت وشطارتك. طيب تعالى يا مستر بالراحه كده نتكلم هنعمل ايه. انا عايزك تشرح معايا في الملزمه. تمام؟ هخليك تشرح لنفسك دلوقتي. بص يا باشا. اول حاجه فاكتورايز each of the following. دول ثلاثه. السؤال الاول، هل هنا في حاجه كومن فاكتور؟
هل حاجه متكرره هنا؟ لا، يبقى دي مش تبع الدرس اللي فات. خلاص؟ ركز معايا. الاشاره هنا بوزيتيف صح؟ حد شاطر يرد بسرعه. هو انا بقول امتى حاجه تايم حاجه تدينا بوزيتيف؟ لو كانوا ايه؟ بوزيتيف تايم بوزيتيف او نيجاتيف تايم نيجاتيف، يعني لازم هما الاثنين يكونوا نفس الايه؟ الاشاره. طب اقول لك على حاجه، لما تشوف بوزيتيف هنا حط عليها كلمه سيم ساين. انا عايز رقمين نفس الاشاره. عايز رقمين نفس الايه؟ الاشاره. يا هما الاثنين بوزيتيف يا هما الاثنين نيجاتيف. خلاص؟ طيب ركز معايا. انا هجهز البراكتين بسم الله الرحمن الرحيم صغيرين اهم. خلاص؟ طيب بالعقل، هو الاكس باور 2 دي كانت عباره عن ايه ملتبلاي؟ حط واحده اكس هنا وحط واحده اكس هنا. خلاص؟ انا ببدا افك المساله اهو، بعملها فاكتورايز. طيب انت يا مستر دلوقتي قلت لي انت عايز الرقمين يبقوا سيم ساين صح؟ طب يا مستر حدد، عايزهم هما الاثنين بوزيتيف ولا هما الاثنين نيجاتيف؟ مين اللي هيرد على اجابه السؤال ده؟ قال لك الميدل تيرم اللي في النص عندك هنا ايه؟ بوزيتيف، يبقى هما الاثنين بوزيتيف. تمام؟ طب لو اللي في النص كان نيجاتيف يبقى هما الاثنين نيجاتيف. نقول تاني لو اخر ساين بوزيتيف يبقى الرقمين نفس الساين، زيهم زي مين؟ زي اللي في النص. وصل كده؟ طيب خش اللقطه الثانيه. انا عايز امسك الرقمين، عايز رقمين المالتبلاي بتاعهم 12. اسمع، المالتبلاي بتاعهم 12. تعال على جنب كده بخط صغير. احنا عندنا 1 مالتبلاي 12 وعندنا 2 مالتبلاي 6 وعندنا 3 مالتبلاي 4. كل دول المالتبلاي بتاعهم 12. اختار مين فيهم؟ بص بقى الشرط ده، طالما انت كاتب هنا بلس انا عايز الرقمين اللي اختارهم، هعيد كله من الاول. انا عايز الرقمين اللي اختارهم الصم بتاعهم يبقى 7. الصم بتاعهم يبقى كام؟ 7. كام تايم كام من دول يدينا 12؟ ولو عملت لهم بلس يدينا 7. ها 3 تايم 4 بس هي اللي فيها الحركه دي. حلو كده؟ طب هستاذنك تعمل ايه؟ فك اكتب هنا 4 واكتب هنا كام؟ 3. كده انت عملت فاكتورايز. انا عارف اول مساله دايما بتبقى اصعب واحده. طب انا عايز اتاكد، كله يركز معايا. ها بوزيتيف 4 تايم بوزيتيف 3 يدينا كام؟ بوزيتيف 12. حلو؟ طب اعمل لهم بلس. بوزيتيف 4 بلس 3 بوزيتيف 7. حلو كده؟ يبقى الملتبلاي بتاعهم يتكتب في الاخر والصم بتاعهم يتكتب فين؟ في النص. تمام؟ طب نعيدها تاني من الاول خالص. بص انا همسح كل اللي انا قلته ماشي؟ من غير ما تسال، من غير ما حد يسال. مع بعض تاني. بص كده، بص يا باشا، هنا احنا قلنا بوزيتيف. حد يترجم لي يعني ايه بوزيتيف؟ هما الاثنين مالهم سيم ساين. اكتب يا باشا عليها سيم ساين اهو. حل معايا لو انت ما كنتش حليت. سيم ساين. طيب سيم ساين زي مين؟ زي اللي في النص. حلو كده؟ طيب مع بعض هنعمل براكتين. 1 2. يلا يا باشا. اول حاجه الاكس باور 2 هنفكها ايه؟ اكس ملتبلاي اكس. طيب انت قلت لي رقمين سيم ساين زيهم زي اللي في النص. طب اللي في النص ايه؟ بوزيتيف، يبقى هنا بوزيتيف وهنا ايه؟ بوزيتيف. خلاص؟ طيب ركز معايا. عايز رقمين ملتبلاي 12. في عندي 1 تايم 12 و2 ملتبلاي 6 و3 ملتبلاي 4. مين يقول لي الارقام اللي اختارها؟ لازم يبقى ايه؟ لازم الصم بتاعها يبقى 7. تمام؟ طيب مين اللي ينفع عندك؟ 3 و4. تمام؟ نصيحة ابدأ بالرقم الكبير. يعني ابدأ بالفور الأول وبعدين ال3. أنا عارف إنها ما تفرقش، بس عشان بعد كده أقول لك على معلومة هتلخبط معاك. كده تمام؟ طيب تعالوا مع بعض نشوف اللي بعدها. يلا كلنا مع بعض. هنا بوزيتيف صح؟ مع بعض سيم ساين ولا اوبوزيت ساين؟ بتكتب الشرح معايا ولا لا؟ طيب قاعد بتتفرج. اكتب يا باشا سيم ساين. تمام؟ ماشي يا مستر. طيب هنعمل براكتين. 1 2. كده تمام؟ يلا يا وحش. يلا. هنا سيم ساين اكس باور 2 يا مستر اكس ملتبلاي اكس. الشاطر يقول لي الاشارتين بتوعنا هما الاثنين بوزيتيف ولا هما الاثنين نيجاتيف؟ نيجاتيف، يبقوا زي اللي في النص. حلو؟ يبقى ده نيجاتيف وده نيجاتيف. السؤال بقى هنا
استعد يا بطل. مش انت قلت سيم ساين؟ صح؟ كام ملتبلاي كام يدينا 8؟ ها؟ عندنا 1 ملتبلاي 8. ايه كمان؟ 2 ملتبلاي 4. حلو كده؟ بالراحه واحده واحده. طيب طالما انت كاتب هنا بلس يبقى انا عايز الرقمين اللي اختارهم الصم بتاعهم يبقى 6. مين الصم بتاعهم 6؟ 2 و4. ابدا بالكبير. حط ال4 هنا وحط ال2 هنا. حلو؟ بقول لك ايه؟ في ناس شاطره عايزه تفهم برضه. كله يستعد. نيجاتيف 4 ملتبلاي نيجاتيف 2 اهي. حلو؟ نيجاتيف 4 بلس نيجاتيف 2 نيجاتيف 6 اهي. وصل كده؟ ها؟ لو هنا بلس يبقى هما الاثنين زي بعض زي اللي في النص. لو هنا بلس يبقى هما الاثنين زي بعض زي اللي في النص. حلو كده؟ خش اللقطه الثانيه. تعال. هنا ماينس صح؟ بص بقى يا باشا من الاخر بقى، لو ماينس دي تبقى اوبوزيت ساين. هما الاثنين عكس بعض. واحد بوزيتيف والثاني نيجاتيف. طيب هنعمل براكتين. يلا 1 2. خلاص؟ يلا يا باشا. كم ملتبلاي كم يدينا اكس بار 2؟ ادي اكس وادي اكس. تمام؟ استعد يا باشا. عايز رقمين ملتبلاي 12 اهم لسه موجودين اهم. ما راحوش في حته. بس المره دي ركز. انا كاتب هنا ادي اهو ماينس صح؟ الرقم هنا كام؟ 1. الرقم هنا كام؟ 1. طالما انا كاتب ماينس انا عايز رقمين السبتراكت بتاعهم ب1. السبتراكت بتاعهم بكام؟ 1. يعني لو عملت لهم ماينس بعض يدونا 1. مين هم؟ 3 و4 اللي هم دول برضو. هنكتب هنا 4 ونكتب هنا 3. فاضل المرحله الاخيره الاشارات بقى. مش انت قلت الاثنين عكس بعض؟ سؤال مين فيهم الكبير ومين الصغير؟ 4. دايما الكبير بيبقى زي اللي في النص. سمعتها؟ دايما الكبير يبقى زي اللي في النص. طب اللي في النص ايه؟ بوزيتيف يبقى ده ياخد بوزيتيف. والتاني عكسه يبقى نيجاتيف. مستر عايز اتاكد كل الناس معايا. بوزيتيف 4 ملتبلاي نيجاتيف 3 اهي. بوزيتيف 4 بلس نيجاتيف 3 بوزيتيف 1 اهي. وصلت الليله؟ كمان واحده. يلا هنا انتوا اللي هتشرحوا لي بقى. يلا هنا ماينس. يعني ايه ماينس؟ اوبوزيت ساين. يعني واحد بوزيتيف والتاني ايه؟ نيجاتيف. جهز براكتين. يلا ادي واحد ادي التاني. الاكس بار 2 هنا اكس وهنا اكس. طيب انا عايز امسك كل الحاجات اللي ملتبلاي بتاعها 18 تمام من اول تايم تيبل 1. ها 1 ملتبلاي كام؟ ايه كمان؟ 2 ملتبلاي كام؟ 9. 3 ملتبلاي كام؟ 6. حلو قوي. ايه السؤال هنا؟ ركز معايا. دلوقتي انت قلت انا عايز الرقمين الملتبلاي بتاعهم 18 صح؟ سؤال سريع. عايز الصم بتاعهم 7 ولا السبتراكت 7؟ عرفت منين ان هو السبتراكت؟ مش انا كاتب هنا ماينس صح؟ يبقى انا عايز السبتراكت بتاعهم كام؟ 7. مين ينفع؟ 9 و2 صح؟ طيب انا قلت لكم ابدا بمين؟ كبير صح؟ يبقى ده 9 وده كام؟ 2. السؤال هنا بقى ال9 تاخد ايه؟ تاخد اللي في النص. كبير ياخد ايه؟ عرفت ليه بحب ابدا بالكبير؟ تمام؟ يبقى هنا احط ماينس وهنا احط ايه؟ بلس. طب انا عايز اتاكد. ها؟ يلا مع بعض. نيجاتيف 9 تايم بوزيتيف 2 اهي. طيب نيجاتيف 9 بلس 2 اهي. كده انا شغال صح. واصل كده؟ طيب تعالى يا باشا كده بعد اذنك لوحدك. ماشي؟ فكرني في السؤال الشوز اللي جاي ده. ستوب. تعال مع بعض هنا. هنا ماينس صح؟ سيم ولا اوبزيت؟ اوبزيت ماشي. طيب اوبزيت ساين. انا عايز رقمين الملتبلاي بتاعهم كام؟ 20. كام تايم كام؟
في عندي 1 ملتبلاي 20 2 تايم 10 4 ملتبلاي 5. حلو كده؟ طب يلا يا باشا هنجهز البراكتين بتوعنا. ادي واحد ادي الثاني تمام؟ هنا اكس وهنا اكس. خلاص؟ بالراحه ركز. طيب باشا انت قلت لي عايز الرقمين ملتبلاي 20 جبناهم. الرقم هنا 1 صح؟ انت عايز السبتراكت 1 ولا الصم 1؟ سبتراكت عشان هنا في ماينس. مين اللي ينفع؟ 4 و5. ال5 هنا وال4 هنا. السؤال بقى سيم ولا اوبوزيت؟ مين ياخد البلس؟ 5 وده ياخد مين؟ نيجاتيف. حلو الكلام؟ طيب ركز اعلمك لعبه. بص يا باشا مين الاجابه بتاعتي الصح؟ ها؟ اخر كلام ايه؟ صح بس هو مبدلها مش كده؟ الاجابه ايه؟ طيب للطلبه الشطار اللي عايز يتاكد الفاكتورايز بتاعه صح ولا غلط. تمام؟ بص يا حلو هقولها مره مش هقولها تاني. يلا هقولها مره مش هقولها تاني. يلا طبعا الآلة متعلقه على الشاشه دي زي ما هي صح؟ طيب بص مود الاول بعدين اختار 5. الايكويشن الاصليه كان فيها اكس باور كام؟ 2. اكبر حاجه باور 2 يبقى انا اختار رقم كام؟ 3. استعد يا وحش. عندك كام رقم؟ 1 2 3. عايز اكتب الثلاث ارقام دول. تمام؟ هنكتب 1 دوس ايكوال. هنكتب كام تاني؟ 1 دوس ايكوال. اخر حاجه كام؟ نيجاتيف 20 هندوس ايكوال. استعد يا باشا. بص بقى خليك نايم. الرقم اللي هيطلع على الآلة هعكس إشارته واكتبه هنا. الرقم اللي هيطلع على الآلة دلوقتي هعكسه واكتبه هنا. استعد. ايكوال. أول رقم كام؟ أنا كاتب نيجاتيف 4. تمام؟ كام؟ أنا كاتب كام؟ يعني لو عايز أعمل فاكتورايز الرقم اللي يطلع على الآلة بعكسه. بس. صعبة؟ كده لو عايز تتأكد من الإجابة بتاعتك صح ولا غلط. الاكس باور 2 فكيناها اكس ملتبلاي اكس. لا خلاص مالهاش عايزه كده. طيب تعالى يا باشا بص لي هنا. دلوقتي انا عندي شويه شروط في المسائل. ايه هي؟ اول حاجه اهو الشرط الاول لازم السؤال بتاعي يكون ايكوال 0. اكتب معايا الحاجات دي. تمام؟ الشرط الثاني تمام؟ لازم نرتب ماشي حسب الباور. تمام؟ اهو الخطوه الثالثه تمام؟ ايه يا مستر؟ لازم اخلص لو مساله فيها هايست كومن فاكتور. 3 حاجات لازم اتاكد منهم قبل اي حاجه. طيب نشوف المساله اللي جايه. طيب هنا ايكوال 0 لو انا بتكلم عن مساله ايكويشن. خلاص دي هستنى عليها شويه خليها هنحتاجها بعدين. خلاص طيب الراجل بيقول لي فاكتورايز. بص على المساله مترتبه. تعالى كده بص بسرعه. اكس باور 2 وبعدها اكس وبعدها ايه؟ رقم. تمام. هايست كومن فاكتور. ركز في مشكله. خدت بالك الارقام كبيره شويه. طيب الرقم ده كام؟ 3. والرقم ده كام؟ والرقم ده كام؟ اسال نفسك سؤال واحد. انا ما بحبش بصراحه انا بتخنق من المساله اللي اكس باور 2 قدامها رقم. فبسال نفسي سؤال واحد. اصغر رقم في المساله دي كلها كام؟ 3. طيب المفروض الهايست كومن فاكتور يبقى اقل واحد فيهم. هل كل الارقام دي تنفع ديفايد 3؟ ده ينفع ديفايد 3 وده ينفع ديفايد 3. طب ده جرب كده بالاله. ينفع ولا ما ينفعش؟ حلو. تعمل حركه بقى عم ايه معاذ. طلع ال 3 بره. طلع ال 3 بره عشان المساله تبقى اسهل شويه. خلاص؟ وافتح براكت. تمام؟ عايزك تمسك المساله دي كلها تعملها لي ديفايد 3. خلاص؟ طبعا 3 ديفايد 3 راحوا مع بعض هيتبقى اكس باور 2 بلس 6 ديفايد 3 2 اكس ماينس 72 ديفايد 3 كام؟ حلو 24 اهو. شفت الارقام بقت حلوه ازاي كده؟ تمام؟ الخطوه الجايه يا باشا
انا هعمل ايه؟ بص هقول له ايكوال 3. حلو؟ على فكره انا بقول الكلام ده وبسجله. في ناس كتيره مع احترامي، تمام؟ مع احترامي يقول لك بقول لك يا ولا حل المساله على الاله الحاسبه واقلب. اقلب مش هعلمك حاجه. انت سمعت اهو دلوقتي من شويه بيقول لك ايه؟ انا ما اتعلمتش فاكتورايزيشن في الثانويه العامه. ليه؟ عشان كل واحد عمال يشرح له بالاله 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 بالاله، ما كانش يعرف حاجه. ثالثه ثانوي يتعلم الفاكتورايزيشن غصب عن عينه. فاحنا بنبتدي من دلوقتي مع بعض احسن. اللي هيقول لك بالاله بس بيضحك عليك. انت تلاحظ كده انا بشرح ستيبس، في اخر حاجه خالص بقول لك تعالى نتاكد بالاله. لكن مش كلها اله. ما معنى ان انت توقف دي تخليها زي الجزمه، انت كده ما بتتعلمش، انت كده تقعد في بيتكم تروح الكتاب. خلاص؟ طيب كمل يا باشا. هنا ال3 بره، عايز افك ده، دول كام واحد؟ 3. يبقى يتفكوا براكتين فيهم 2. حلو كده؟ هنعيد بقى اللي احنا خدناه من شويه. الناس الشاطره يلا. بص يا نجم، الاكس باور 2 هفكها ايه؟ اكس واكس، دي احلى حاجه دي. في طالب في ورقه الاجابه بتاعته كلها ما فيهاش غير اكس واكس. طيب 24 كام تايم كام يدينا 24؟ من الاول ها 1 ملتبلاي 24. ها 2 ملتبلاي كام؟ 12. 3 ملتبلاي كام؟ 8 بس. 4 ملتبلاي 6. الله ينور عليك. جبتهم كلهم قدامي، رصيتهم قدامي. خلاص؟ استعد يا وحش. هو انا لما اقول ماينس سيم ساين ولا اوبزيت ساين؟ اوبزيت. اهو بفكر نفسي اوبزيت. طيب الرقمين اللي انت عايزهم اختارهم من هنا. طب انت عايز رقمين الصم بتاعهم 2 ولا السبتراكت 2؟ السبتراكت 2. مين يا باشا اللي ينفع؟ مين اللي ينفع؟ طيب اكتب مين الاول؟ 6 وبعدين مين؟ 4. حلو كده؟ ركز يا وحش. انت قلت اوبزيت سايد مش كده؟ شاطر اللي يرد. 6 اشارتها ايه؟ زي ده، برافو عليك. وده ايه؟ نيجاتيف. احلى مجموعه عندي، تفهم على طول. طيب عايز اتاكد، كله جاهز؟ يلا. اكس تايم اكس تايم 3 اهي، صح؟ استعد. بوزيتيف 6 ملتبلاي نيجاتيف 4 نيجاتيف 24 ملتبلاي 3 اهي. وصل كده ازاي ظبط المساله؟ حلو. كمان واحد. بص كده وقول لي ايه رايك في المساله دي؟ مترتبه؟ معفنه صح؟ عايزين نرتب بس ما نغيرش اشارات. ما نغيرش ايه؟ اشارات. ايدي اليمين اهي والشمال اهي. لو بدلتهم ايدي دي راحت لواحد تاني ولا هي؟ طيب تعالى يا باشا، عايزين نرتب. مين اكبر واحد عليه باور؟ اللي هو باور 3 ده. ما تبصش على الرقم اللي تحت، بص على الباور من فوق. خلاص؟ تعالى اكبر حاجه عندي هنكتب مع بعض نيجاتيف. يلا 3 اكس باور 3. انا جايب اسئله كتاب المدرسه بالنص. تمام؟ طيب مين اللي كتب بعده؟ نيجاتيف 9 اكس باور 2. طيب الغلبان اللي في الاول ده اقول له بلس ولا اقول له ماينس؟ ما هو بص صح، اكتب له بلس. بلس 12 اكس. ها في اي مشكله كده؟ نشوف مين بقى الشاطر اللي عندنا النهارده. ركز. اولا بالصلاه على النبي كده، المساله اولها نيجاتيف حاجه حقيره. انا ما بحبش مساله اولها نيجاتيف. فهعمل ايه؟ بص بقى اللعبه دي اتعلمها. المندي. المندي اكد المندي. والله ما بهزر. روح رد يا عم، رد انت بس، مالكش دعوه. روح رد بس شوف ايه. خلصت. يلا بص معايا. يلا يا باشا تعالى. المساله اللي يكون اولها نيجاتيف، بص اعمل الحركه دي. اللي اولها نيجاتيف خد يا باشا النيجاتيف بره واكتب جنب المساله تشينج اول. هنغير كله. يعني ايه مثلا نغير كله؟ النيجاتيف هيبقى بوزيتيف والبوزيتيف هيبقى ايه؟ نيجاتيف. ده اول حاجه. تمام؟ هيبقى جاهز الساعه كام؟ البتاع بيسجل احمد الزحمه.
الو وقت ما تقولي 8:30 ماشي زي الفل. ماشي بس بس يا عم لا مش انتوا. عايز ايه؟ ايه؟ بس يلا بسرعه بس انا خلص اهو خلاص. يلا ها تعالوا احنا قلنا نغير كل الاشارات صح؟ معايا يا شباب؟ طيب ركز معايا، اصغر رقم في دول كام؟ هل كلهم ينفعوا ديفايد 3؟ حلو، يبقى هناخد كمان ال 3 كومن فاكتور. امشي معايا بالراحه. طيب المساله كلها اكسات بالصلاه على النبي صح؟ طيب اكس باور 3 واكس باور 2 واكس باور 1 اخد مين كومن فاكتور؟ برافو عليكم، يبقى هناخد اكس بس كده تمام؟ طيب افتح براكت، بص بقى كده بالراحه عشان اللي هيغلط هقتله. ماشي انا همشي بالراحه قوي. يلا نيجاتيف ديفايدد نيجاتيف 60 ده 3 ديفايدد 3 3 ديفايدد 3 1 راحوا مع بعض. اكس باور 3 خدت منها اكس، حط يا باشا اكس باور 2. انا ماشي بالراحه اهو ماشي، يبقى حد يقول لي عيد. طيب جاهز؟ جاهز. وبعدين هقول لك ازاي الاشارات اتغيرت مع بعض. نيجاتيف ديفايدد نيجاتيف 9 ديفايدد 3 3 يبقى هكتب بوزيتيف 3 تمام؟ اكس باور 2 خدت منها اكس اكس زي الفل برافو احسن مجموعه. طيب بوزيتيف ديفايدد نيجاتيف نيجاتيف الله انا غلطت ها اصلحها انا اسف. تعالى يا باشا ها نيجاتيف تمام 12 ديفايد 3 4. طب والاكس مع الاكس بص بقى كده، بص المفاجاه. المساله كانت ايه؟ نيجاتيف بوزيتيف بقت ايه؟ بوزيتيف نيجاتيف. كل ده ليه؟ عشان حطيت نيجاتيف بره. حلو؟ طيب هو انا خلصت لسه هعمل ايه؟ تعال شفت النيجاتيف 3 ده ينزل زي ما هو نيجاتيف 3 اكس تمام؟ الشطار تشتغل بقى. هجهز البراكتين بتوعنا ادي واحد ادي الثاني تمام؟ يلا الاكس باور 2 دي هنفكها ايه؟ اكس واكس اكس واكس جميل شطار من غير بقى ما اعمل السيلز بتاعت العيال العبط دي بتاعت التايم تيبل دي. هنا ماينس صح؟ سيم ساين ولا اوبوزيت ساين؟ حلو قوي. مين يجيب لي رقمين المالتبلاي 4 والسبتراكت 3؟ 1 ايه؟ 1 تايم 4 1 تايم ايه؟ 4. اكتب مين هنا الاول؟ هنا 4 اصبري عليا وهنا مين؟ 1. هنا 4 وهنا ايه؟ 1 عشان قلت لكم مساله زي دي لوحدكم مش هتعرفوا تحلوها الا ايه؟ واحده واحده. السؤال هنا مين الكبير 4 ولا 1؟ 4 ياخد انهي اشاره؟ البوزيتيف اللي في النص وده ياخد ايه؟ نيجاتيف. وصل كده؟ تاني هنا الخطوه دي اتعكست ازاي؟ طب خليكي معايا بص بسرعه. نيجاتيف ديفايدد نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف ديفايدد نيجاتيف بوزيتيف بوزيتيف ديفايدد نيجاتيف نيجاتيف. ادي الاشارات 3 ديفايدد 3 راح 9 ديفايدد 3 3 12 ديفايدد 3 4. الاكسات اكس باور 3 خدت منها اكس اكس باور 2 اكس باور 2 خدت منها اكس ده اكس اكس ديفايدد اكس راحوا مع بعض تمام كده؟ يلا تعالى يا باشا الاسئله دي يا جماعه ما شرحتهاش بكرر تاني من اول التيشيرت الابيض لحد الاخر كلها اسئله جديده. خلاص؟ الفيديو اللي نزل على المنصه بدرس الانترنت انا مش مسؤول لو حاجه اتشرحت لك على المنصه دي. انا قلت اهو حاجه اتشرحت على المنصه وانت ما شفتهاش ماليش فيه. خلاص؟